بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. الله ما شاء الله ما شاء الله. كتب على نفسه الرحمة. الحمد لله شكرا لله. نعم. ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. ما شاء الله. نعم أحسنت. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. لا إله إلا الله. نعم ما شاء الله. وله ما سكن في الليل والنهار. الحمد لله. وهو السميع العليم. الحمد لله يا سميع يا عليم. نعم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. ما شاء الله ما شاء الله. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم. ما شاء الله. نعم. ولا تكونن من المشركين. نعم. قل إني أخاف إن عصيت ربي